चलक जी वो बंदे एतराज कर اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صاحب العلم والمعراج والبرهان والعلم دافع السماء والنبات والكهف والمال والعلم اسمه مكتوب مرفوع مسجود منصوب في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس وعطر وطهر ونظر في البيت والحرم شمس الضحى بالتجاسم العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق أركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه كاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين رحمة العاشقين مراد المستقيم شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب باب القوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى